السلام عليكم في حلقة جديدة من أداوي. النهاردة هنتكلم عن الويند توربينز. لو ده أول فيديو تشوفه، أحب أوضح لك إن ده حلقة من سلسلة فيديوهات اتكلمنا فيها عن مبادئ التربو ماشينز، وبعدين بدأنا نتكلم عن الأنواع المختلفة لحد ما وصلنا للويند توربينز دلوقتي. ممكن تتفرج على البلاي ليست كلها لو عايز من اللينك اللي في الديسكريبشن. أول حاجة، إيه مبدأ عمل توربينات الرياح أو الويند توربين؟ أنا عندي زي كل التوربينات اللي اتكلمنا عليها قبل كده مبدأ الإيرفويل، زي جناح الطيارة لما يدخل المائع أو الهواء يعمل توزيع لضغط الهواء حوالين الإيرفويل ده أو البليد في الحالة دي، بحيث يكون الضغط على سطح أعلى من التاني وتتكون فورس عمودية على الإيرفويل أو البليد. في الحالة دي اسمها الليفت فورس، وطبعا المركبة التانية بتكون الدراج فورس. فحسب اتجاه الريشة قدام اتجاه الهواء يكون في قوة تزق الريشة، وبما ان الريشة دي متركبة على هب، فالقوة دي في الذراع هتديني عزم او مومنت يلفف الروتور اللي متركب عليه الريش. عادة بحط 3 ريش على الروتور، ولو ركبت الجنريتور يحول الطاقة الميكانيكية دي لطاقة كهربية انقلها من خلال الكابلات لمحول كهرباء تحت. ولو جيت ركبت كذا واحدة من التربينات دي في مكان مناسب، أعمل حاجة اسمها ويند فارم، بحيث أجمع الكهرباء اللي خارجة من كل التربينات دي، ومن خلال محولات الكهرباء أدخلها على محطة توصل لي على شبكة الكهرباء. لو لاحظت هتلاقي إن ممكن أحط التربينات على البر، وبسميها في الحالة دي اون شور، أو ممكن أحطها في البحر أو اوف شور. طب ليه أحطها اوف شور وأتعب في نقلها وتركيبها وصيانتها؟ لازم نوضح شوية مفاهيم الأول عشان نعرف نجاوب على السؤال ده. أول حاجة، الطاقة اللي في الرياح دي بتعتمد على إيه؟ هي جاية من kinetic energy، اللي هي half في الماس في الفيلوسيتي تربيع. الفيلوسيتي اللي هي سرعة الرياح اللي داخلة التربينة، والماس هو عبارة عن الدنسيتي في الفوليوم. والفوليوم لو أنا تخيلت إن في مساحة اللي بيدخل منها الهواء للتربينة هي A، وبيعدي على التربينة في مسافة L، فبالتالي الفوليوم هو A في L. يعني أقدر أستنتج إن الويند باور تساوي half رو في AL في الفيلوسيتي تربيع، وأقسم الكلام ده على التايم عشان أجيب الباور. V احنا عارفين إن هي بتساوي L على T، فأقدر أشيل L على T وأحط مكانها V، فهتكون الويند باور تساوي نص في الدنستي في الاريا في الفيلوسيتي تكعيب. وأقدر أعرف حاجة تانية اسمها الباور دنستي. باور دنستي هي الويند باور على الاريا، أو هي القدرة اللي أقدر أطلعها من كل متر مربع، وهلاقي إن الباور دنستي بتساوي نص في الرو في الفيلوسيتي تكعيب. طيب هل أقدر أستفيد من كل طاقة الرياح دي؟ لا، الحقيقة تقدر تستفيد بنسبة منها بس، والنسبة دي بنسميها الباور كوفيشنت، وهي mainly عبارة عن كفاءة التربينة، يعني الطاقة اللي خارجة من التربينة على الطاقة اللي موجودة في الرياح، ودي لا يمكن تزيد عن القيمة النظرية القصوى، وهي 59.3% حسب قانون اسمه بيتس ليميت. ما تتلخبطش بين الباور كوفيشنت وبين حاجة تانية اسمها الكاباسيتي فاكتور. الكاباسيتي فاكتور دي هي قد ايه الطاقة اللي عرفت اكتشوالي اطلعها من التربينة على الطاقة اللي كنت هطلعها لو كان الهواء سرعته ثابتة والتربينة شغالة فول لود، ودي ملهاش حد اقصى، يعني ممكن توصل ل100% نظريا. طيب أول حاجة هتلاحظها من القانون اللي قلنا عليه ده، إن طاقة الرياح تتناسب مع كثافة الهواء. يعني لو سرعة الهواء هي بس الهواء أبرد، هتلاقي الدنستي أعلى، وبالتالي أقدر أطلع طاقة أكبر. الحاجة التانية واللي لازم تلفت نظرك، وهي إن الباور أو الباور دنستي proportional للفيلوسيتي تكعيب، تتناسب مع الفيلوسيتي تكعيب، يعني السرعة ليها تأثير كبير جدا على الباور اللي خارج. وبالتالي لازم تختار مكان كويس فيه سرعة الرياح عالية
علشان تقدر تطلع طاقة عالية، وبالتالي المشروع بتاعك يكون مجدي اقتصاديا. طيب أعرف منين سرعة الرياح عالية؟ من حاجة اسمها الويند مابس، ودي ممكن تكون بتوري لك توزيع سرعة الرياح الويند سبيد، أو ممكن تشوف الباور دنسيتي اللي بتعتمد على السرعة تكعيب، فهتلاقي الفرق بيبان جدا من مكان لمكان، وهتلاقي الأماكن اللي بالأحمر الغامق دي هي أحسن أماكن أحط فيها توربينات الرياح. لاحظ معايا إن سرعة الرياح وكثافة الطاقة أعلى بصورة ملحوظة في البحر أو الأوفشور عن البر أو الأونشور. السؤال اللي بعد كده، ليه التوربينات دي تتعمل على ارتفاع عالي جدا؟ علشان في حاجة اسمها البلانيتاري باوندري لاير، يعني الهواء اللي تحت على الأرض سرعته تساوي 0، ودي كنت بسميها النو سليب كونديشن. وكل ما اطلع لفوق ألاقي السرعة دي بتزيد، يعني كل ما اطلع لارتفاع أعلى كل ما اطلع طاقة أكبر، لأن الطاقة تتناسب مع السرعة تكعيب. طب ليه الريش كبيرة جدا كده؟ طب ليه ما اعملهاش ارتفاع عالي وريش صغيرة؟ لا، أنا بعمل ريش كبيرة لأن ما تنساش الطاقة تعتمد على الاريا، والاريا اللي هي دي تربيع، يعني كل ما أكبر التربينة كل ما أطلع طاقة أكبر، لأن الباور يتناسب مع الدي سكوير. طبعا مش سهل إني أكبر التربينة وخاصة البليد. ليه؟ أول حاجة، كل ما ريشة التربينة تكبر كل ما السرعة الخطية تختلف عند طرف الريشة اللي بسميه التب. أنا هنا عندي دي التب، ولو بصيت على السرعة هنا هلاقيها عالية، وهي أعلى عن كل ما أقرب من الهب. كل ما أقرب من الهب هلاقي السرعة أقل شوية بالمنظر ده. ليه؟ لأن اليو اللي هي السرعة الخطية تساوي الأوميجا اللي هي السرعة الزاوية أو الأنجلر سبيد مضروبة في الراديوس اللي هي بعد النقطة اللي انت بتحسب عندها السرعة الخطية من المركز. طب ايه اللي هيحصل لما اليو بتزيد مع الراديوس؟ بتلاقي ان مثلثات السرعات مختلفة على كل مكان في طول الريشة، وبالتالي الديزاين هيكون معقد شوية، وهتكون الريشة بتتغير فيها الكروس سيكشن، ولازم تكون تويستد أو مقوسة. وخلي بالك اللي احنا بنتكلم هنا عن تغير شكل الريشة في الجزء اللي لغاية هنا، من الأول لغاية هنا اللي هو بسميه الايرودايناميك زون، بكون الجزء التاني عايز أحول فيه شكل الإيرفويل لشكل دائري علشان أعرف أركبه في الهب، وده بيكون اسمه الستراكشرال زون. غير إن تصميم الريشة معقد، فالبليد بتتصنع حتة واحدة في المصنع، يعني لازم أعمل قالب أو مولد ضخم من جزئين، ومحتاج خبرة في الكومبوزيتس، ومحتاج أطبق فاكيوم، ومحتاج حرارة، وأركب النصين دول على بعض وأصنع الريشة. طبعا كل ده مكلف جدا. غير كده إن بعد كده محتاج أودي الريش دي لاختبار في مكان ضخم وبمعدات مكلفة. بعد اختبار الريش والتأكد من جودتها لازم أبدأ في نقل الريش لمكان التركيب، وادي شكل العربيات اللي بتنقل الريش لمكان التركيب. وطبعا التركيب ده قصة تانية، التركيب صعب ومكلف سواء في رفع الريش أو إني أركبها في الهب. بالرغم من كده مع مرور السنين فالشركات بتتغلب واحدة واحدة على المشاكل دي، وكل ما التكنولوجيا تتقدم التربينات ارتفاعها بيكبر والريش بتاعتها بتكون أطول. وده مثال من أكبر بروتوتايب لتربينة حاليا، وهي ال GE هالييد X 14 ميجا وات، وهي ارتفاع الهاب فيها 220 متر، وطول الريشة الواحدة 107 متر، والتربينة الواحدة بتطلع 14 ميجا وات، ودي حاليا الأكبر في العالم. وغير كده إن الكاباسيتي فاكتور هو برضو الأعلى في العالم، بيوصل ل 61%، وفي مصادر تانية بيوصل ل 64%. بوجه عام هتلاقي التربينات كتير متركبة على البر أو أونشور، طبعا أسهل من إنك تركبها في البحر ولكن السرعة أقل. وفي مشكلة تانية على البر، وهي إن كل ما التربينة قطرها يكبر كل ما صوتها هيعلى وتعمل دوشة. فلو طلعت على البحر وركبتها هناك هتلاقي سرعة الرياح أعلى، وكمان بطريقة منتظمة أكتر من البر، وهتلاقي التربينات في البحر أكبر لأن عندي طاقة أكبر زي ما قلنا من الويند مابس، فعايز أركب تربينة أكبر، وما عنديش مشكلة إن صوتها يعلى مع حجمها لأنها بعيدة عن المناطق السكنية. طيب هل التربينة هي البرج والريش بس؟
إذا كانت الريش هي العضلات بتاعة التربينة، في جزء مهم جدا في التربينة وهو يعتبر مخ التربينة واسمه الناسيل، ودي نتكلم عليها المرة الجاية إن شاء الله. دي المصادر اللي أنا استخدمتها، أتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم.